السلام عليكم بنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم ان شاء الله تكونوا كاملين كلكم لاباس بخير وعلى خير وما ناقصكم ان شاء الله حتى شي خير. وانتم كتشوفوا الفيديو ديال نهار اليوم، بداو الفيديو ديالنا بالصلاة على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيان؟ اش كتعاودوا؟ اش اخباركم؟ المهم البنات، بديت معكم الفيديو هكا من الكوزينة والروينه اللي فيها. شفتوا والله الا الرفيسه راها مازال كيف ما هي، والله ما كذبت عليكم، يعني كلشي بقى هو هو. داك الفرتيت ديال الحرشه مازال في القصريه، الكوكوط مازال في المريقه ديالها. ما قدرتش نوض، والله ما قدرت نوض البارحة البنات، وصافي هادشي اللي كاين. عييت ماشي عييت، حسيت براسي راني مرضت شي شوية. ايوا الحمد لله ما عندنا ما نديرو، الحمد لله هادشي اللي كاين. قبل ما نبداو الفيديو ديالنا هكا كنبغي نشكركم بزاف بزاف، كنقول لكم شكرا لكم، الله يسهل عليكم والله يعطيكم ما كتنوى في خاطركم. ما تنسونيش عافاكم واحد ال like ديالكم وال partage هكا القناة، اكيد الا قدرتوا هكا مع الحباب والعائلة والصحاب، الا قدرتوا هكا باش القناة ديالنا تكبر والعائلة ديالنا تكبر ان شاء الله، علاش لا. وصافي هادشي اللي كاين البنات. ولا كنتي اختي اول مرة كتشوفي قناتي ولا دزتي هكا من الصدفة، كنقول لك اختي شاركي في القناة، الله يسهل عليك، اش كتسناي اشتركي. كنتمنى الفيديوهات انها تكون في المستوى وتنال الاعجاب ديالك. والبنات اختي جداد اختي كنقول لكم مرحبا بكم والف الف مرحبا كيف ما قلت لكم. والبنات هكا القدامات، نتوما راكم مالين الدار، راكم نتوما اللي مشرفيني ومنوريني، وكنقول لكم شكرا لكم بزاف بزاف، والله الا كلمة شكر قليله قليله في حقكم. كيف ما شفتوا معايا، اول حاجة بديت بها ملي فقت، ما نكذبش عليكم، ملي فقت كيف فقت البنات لبست وليداتي ديتهم المدرسة. والله ما نكذب عليكم انني فقت اليوم حتى 12 بلا حليت عيني، كنحل عيني وكنرجع هكا نغمضها، كنحلها صافي. واحد العيا فيا، واحد العيا، واحد شنو نقول لكم، تسخسيخه وعظامي، كنحس بعظامي تحلوا عليا وترخيت ترخيت ترخيت بزاف بزاف بزاف. وصافي عارف تصوروا كي شفت 12 نضت تنجري، والله ما نكذب عليكم، واخا بداكشي اللي بينا حنا العيالات، حنا العيالات اختي وجه تماره وداكشي اللي في دوك، وكان شي راجل مريض كراه ناعس وشي خامر، كاين المراة اللي غتقضي، وكاين اختي الرجالة ما متعوليش عليهم، نكذب عليك. نضت اختي تنجري، نضت ديت وليداتي هكا فطرتهم ولبستهم حويجاتهم وديتهم للمدرسة. ايوا نضت اختي باليت بالدار كيف ما شفتوا معايا، الرفيسه راها مازال، الكوكوط مازال، الكوزينة صبحت مرونة. صافي جمعت انا الدنيا وباليت بهادشي كامل. ايوا صافي اختي نضت جمعت الوقفة، قلت نوضي احلام اختي ما جمعتيش انتي ما كاينش اللي يقضي لك. هنا البنات عندي معكم ان شاء الله واحد الكرواسه كتجي زوينة زوينة بزاف. هنا عندي واحد 500 غرام ديال الطحين، عندي جوج معالق كبار ديال الزبدة، 3 معالق ديال الزيت، 3 معالق ديال السنيده، ومعلقة كبيرة ديال الخميره ومليحه اكيد هكا باش كنجمعوا هكا الخليط ديالنا. هادو البنات كيجي واحد الكرواسه اللي هي اقتصادية جدا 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 وسهلة مهله، ما فيها لا بزاف المقادير ولا بزاف ديال، يعني سهلة سهلة سهلة، وكتجي بنينه وفي نفس الوقت يعني كتجي مشبعة واقتصادية وزوينه. والله البنات في المذاق ديالها راه كتجي زوينة. هنا البنات كيف ما شفتوا معايا، الا بغيتوا البنات بلا ما ديروا الزبدة، ما عندكمش الزبدة ما ديروهاش، ديروا 3 المعالق ديال السنيده و3 المعالق ديال الزيت النباتية و3 معالق هكا ديال السنيده وشوية الملح وصافي البنات، ومعلقة كبيرة هكا ديال الخميره، حيت ضروري خاصها هكا تخمر. وصافي كتجمعوها هكا بالماء كيف ما شفتوا معايا، راني دلكتها هكا شي شوية، دلكوها شوية مزيان وصافي هادشي اللي كاين. المهم غادي نجمعها بعد ما دلكتها ودرتها هكا في واحد ال bol وخليتها، درت عليها هكا السلوفان وخليتها هكا تخمر هكا شي شوية. سمحوا لي البنات، هنا البنات عندي واحد جوج زلايف ديال الطحين force وعندي زلافه ديال الفينو. هنا البنات غادي ندير ان شاء الله مسمن معمر، كيجي زوين في الصراحة. درت هنا جوج زلايف ديال ال force، زلافه ديال الفينو، شوية الملحة، واحد المعلقة صغيرة هكا ديال الخميره، وصافي شوية السنيده. صافي هادشي اللي غادي ندير البنات. انا مسمن البنات المعمر ما كيعجبنيش في الصراحة يكون هكا بلا خميره، ما تيعجبنيش، كيجيني مزيت بزاف وكيضر. ملي كندير فيها هكا الخميره يعني ما كيبقاش هذاك الزيت، النسبة ديال الزيت ما كتكونش كثيرة بزاف، يعني كتشربها هذيك الخميره. صافي البنات دلكتها كيف ما شفتوا معايا، طيتها حتى هي شوية البونيه، واخا اختكم ما عندها جهد ولكن ما عندنا ما نديرو، حيت لما نطيش البنات وقضيتي انت وهذا شكون اللي غيقضي لك؟ راه شوفوا غير ليلة وحده، يعني غير ليلة وحده، يعني ورا الفطور ورينا السحور كاين وكلشي، وشوف كصبحات لي الدار. اما كون كانت يعني نعست واحد اليومين ولا هذا، كي تكون الدار تكون كارثة عظمى وصافي. اش غنقول لكم، الله يخطينا في الدار وصافي، هادشي اللي كاين. الله يخلينا لينا صحيحتنا هكا باش نقوموا هكا بوليداتنا ورجالاتنا، وهادشي اللي كاين البنات. هنا صافي البنات من بعد ما خمرات ليا هكا العجينة البنات، كنخليوها ترتاح واحد نص ساعة. صافي هكا جيت هنايا وقطعتها البنات، قطعوها غير صغيرة، حيت راكم عارفين الكرواسه هذا مع الخميره راه يعني كيتضاعف هكا الحجم ديالها. قطعتها كيف ما شفتوا معايا على شكل هكا مسيمنات وصافي. وغادي نخليها عاوتاني ترتاح عاوتاني واحد 10 ديال الدقائق، ما تخليوهاش هكا حتى تخمر، صافي خليوها غير ترتاح، يعني في شكل مسمن البنات. صافي ملي كتخليوها هكا يرتاح وتورقوه، يعني نفس العملية. صافي هادشي اللي كاين البنات، غادي نخليها كنغطيها ونخليها هكا ترتاح وصافي. غادي ندوز هكا باش عاوتاني نقطع هذاك المسمن ديالي كيف ما شفتوا معايا. صافي هنا غادي نغطيها بالسلوفان وغادي ندوز هكا عاوتاني نقطع هذاك المسمن ديالي باش هكا كنغلب على الوقت. صافي هادشي اللي كاين بصراحة، اليوم ما درتش بزاف ديال التخربيق. صافي الله يجعل شي بركة كيف ما تيقولوا. اليوم اختي البوطه سالات والزيت ساله وشنو عاوتاني ساله، وهذا صابونه المواعن ساله وجافيل ساله. ايوا اختي كلشي بدا يسالي بداو اختي يقتصدوا راه تجيب ساله والله العظيم. ايوا اختي دابا نقدروا نعدوها باش ما كان. صافي 15 يوم ديال الاولى كتكون يعني داكشي ديال التفطاح، وال 15 يوم التالية اختي كنقضيو باش ما كاين الحمد لله. صافي انا البنات غادي ندوز ان شاء الله باش ندير هذيك الحشوه اللي غادي نعمر بها هكا المسيمنات. انا البنات تاكليت وساليت ساعات فكرت براسي بانني راه ما درتش فيها الفلفله. صافي انا درت واحد الحبة ديال الخيزو، واحد الحبة ديال القرعة courgette، وحبه هكا ديال البصله قطعتها هكا رقيقه. نتوما البنات زيدوا فيها هكايا سميتو الفلفله، الصراحة انا نسيتها مشات لي في مرة من بالي. صافي درت عليها هكا شوية زويته وغادي ندير عليها شوية مليحة وغادي نخليها هكا تشحر على واحد البوطه هكا اللي مهيله بيد ما قضيت شغلي الاخر وغادي نرجع ليها. صافي البنات كانت شحرات لي واحد شوية، غادي نزيد عليها العطريه، نزيد لها شوية ديال التحميره وشوية السودانية وشوية الكمون، وعندي هاد الصلصه هذه ديال الحار صراحة كتجي زوينة، كتعطيها واحد المذاق اللي هو زوين وكيجيو هكا حارين، يعني كيجيو بنانين في الصراحة. صافي البنات هنا كنت شريت واحد 3 دراهم ديال الشوكولا ديال كالا، هذا بالنسبة اللي غادي ندير في سميتو في الكرواسه ديالي. شريت البنات 3 دراهم والله ما نكذب عليكم، عطيت 3 طريف عطيتهم لولادي، بنتي عطيتها 2 طروفه وولدي عاوتاني عطيتو طريف، قلت لهم صافي راه ساله. ايوا صافي هنا البنات من بعد ما ارتاحت ليا هذيك ديال الكرواسه، شوفوا البنات الطريقة ساهله ماهله، غتكون اسهل كرواسه اللي ما كتعرفش ليها غادي ديرها، ما يمكنش يعني ما تصدقش ليك، وكيجي بنينه وزوينه واقتصادية. كيف ما شفتوا معايا البنات كنطلقها فحال شكل مسمنات، والطريقة راه باينة. كندير واحد الخط هكا يعني ديال الشوكولا كيف ما شفتوا معايا، وكنبقى كنطوي وكنرولي وكنحط البنات. بما ارتاحت ليا عاوتاني عجينه عاد باش ندوز ندير العملية الاخرى عملية جراحية الاخرى اختي. صافي كنطلقها البنات كيف ما شفتوا معايا فحال الشكل المسيمنه وصافي، وكنروليها وكنحطها بيد ما كملت هادشي كامل هذا ان شاء الله. وصافي من بعد عاد باش غادي ندوز هكا نصايبها نشكلها هكايا باش نديرها هكا تخمر هكا في اللاطات. المهم راه العملية ساهله وراه الصورة يعني واضحة راسها، راه غير اللي ما بغاش تفهم ليها واللي ما بغاش تدخل لها راسها وغير جربوها البنات، راها كتجي فنه، كتجي زوينة وكتجي بواحد الكمية اللي هي كبيرة بزاف وكتجي اقتصادية جدا. ما يمكنش دابا راه رمضان راكم عارفين، راه ما يمكنش كان عندكم 3 المعالق ديال الزيت و3 المعالق ديال السنيده وسميتو والخميره وهذا. صافي راه ساهله بزاف. هنا البنات من بعد ما ساليتها كيف ما شفتوا معايا كنبقى نشبت هكا في هذاك الحبل ديالي في هذاك الشريط اللي لويت، وكنبقى نخشي. بحال شكل ورده، كنبقى نخشيها بحال كنضفرها البنات، هي غير راس وكندورها من مرا. المهم ما عرفتش نشرح لكم، المهم راه الشرح اختي في الفيديو. ها انتم كيفاش كنجبدها شوية وكنبقى نخشي من هنا ونخرجها من هنا، نخشيها من هنا وخارجه من هنا وصافي. كيبقى ليا داك الرويس البنات ديالها من تحت خارج، كنلاصقو مع داك الرويس الاخر وصافي. هادشي اللي كاين، يعني هذه العملية اللي كندير فيها، يعني بحال غير كنضفرها، كتجي في الشكل ديالها زوين، وكيجي في المنظر ديالها زوين، وكتجي هكا فيها الشوكولا، وكتجي زوينة في الصراحة. والله الا وليداتي حماقوا عليها مع في هاد رمضان، مازال كاع ما درتها لهم، عاد درتها لهم دابا. والله الا عرفتو جات فن البنات، غير جربوها، عرفتو اقتصادية، يعني ما فيهاش يعني بزاف ديال المقادير. كما قلت لكم لما عندكمش كاع سميتو الزبدة ما ديروهاش، جوج ثلاثة معالق ديال الزيت كافي. انا غير عندي الزبدة باش درت هذوك جوج معالق صافي. هنا الحشوه ديالي من بعد ما طابت لي، زدت على واحد العلبة ديال الطون بالزيت ديالها صافي، وقسمتها هكا على حسب هادشي اللي غادي ندير، على حسب المسمن اللي عندي. قسمتها على 6 ديال الطريفات، حيت ان شاء الله غادي ندير مسمنه في مسمنه صافي. كيف ما شفتوا معايا البنات، راه اول حاجة كان عادي مسمن، راه كلشي كيعرف ليه. كنطلق الاولى كيف ما شفتوا معايا، وكنوزع عليها هاد الحشوه هادي وصافي، كنتنيها على شكل رغيفه كيف ما شفتوا معايا. وانا البنات كندير وحده في وحده، حيت البنات كتبقى تقطع ليا وكتبقى تخرج ليا الحشوه، كندير هكا وحده في وحده باش ما كتقطعش ليا هكا في الخبيز ديالها صافي. راه تبارك الله ما شاء الله راه جاو كبارين في الصراحة، ما بغيتش نديرهم صغيور ونبقى نلعب بهم، درتهم تبارك الله كبارين في الصراحة، تكالو. بقاو منهم البنات جوج ديال الوحيدات، والله ما نكذب عليكم، درت 6 الوحيدات بقاو منهم زوج ديال الوحيدات، 4 تكالو، وحده عطيتها لوليداتي هكا ملي كنت كنخبز، وبقاو جوج وثلاثة تكالو البنات صافي. هادشي اللي كاين، درت 6 صافي. هادشي اللي شاط ليا ان شاء الله غدا ان شاء الله كنعطي لوليداتي هكا، يعني باش يتغداو ولا باش نعمرهم هكا شي بريريد ديال اتاي ياكلوهم، ولا شاطو كاع نخليهم هكا حتى نسخنوهم هكا في الفطور. هادشي اللي كاين، راه حتى شي حاجة البنات ما كتضيع، الحمد لله حتى شي حاجة ما كتضيع. وبالنسبة لاختي هذيك الرفيسه هي راه ما ضيعاش، انا صافي درتها في الثلاجة، ان شاء الله اليوم غادي نتسحروا بها الا ما نعستش عاوتاني، الا ما جانيش العيا والنعاس ونعست صافي. هادشي اللي كاين البنات. المهم كيف ما شفتوا معايا راني ساليت هكا المسمن ديالي، غادي ندير له هكا السلوفان ونخليه يرتاح واحد 4 ديال الدقائق ولا هذا صافي. بما سخنات ليا هكا المقيله صافي كنسخنها وصافي، وكنبدا نطيب فيهم صافي. راه كيجيو ساهلين مالين هادو، راه ما يمكنش ما تعرفوش ليهم، يعني شي حاجة اللي هي بسيطة واقتصادية. عندك اختي الطون ديريه، ما عندكش ما ديريهش، ديريه غير بالخضره، عندك كفته ديريها، فهمتوني؟ يعني كتبقاي الحشو ديالكم نتوما الاختيار ديالكم، فهمتوني؟ ديري اختي ديري البصله وسميتو والفلفله، وديري عليهم هذيك الشحمه ديال الكلوه، حتى هما كيجيو زوينين الصراحة. انا ما كيعجبنيش الشحمه، داكشي علاش ما كنديرهمش بالشحمه، ما كناكلهاش صافي. اما راجلي كيحماق عليهم هكا بالشحمه، ولكن انا اصلا ما عنديش، كون كانت عندي كون درتها عليه. ايوا صافي، اختاريت هكا باش نديرهم في الطن، باش الصراحة ندير الكفتة عندي وما بغيتش نديرها صافي، خليها هكا نهار واحد اخر. راكم عارفين اختي رمضان قرب يتسالى كيف ما قلت لكم، وسميتو الثلاجة بدات كتخوى، خاصنا نقتصدوا. دابا هذيك الميكه اللي عندي ديال سميتو ديال الكفتة نبقى نقسم على جوج المرات، كنت كنديرها على مرات، بحال وليت نديرها على جوج المرات، ها بلا ما تضحكوا عليا البنات. هنا صافي البنات المسمن ديالي من بعد ما وجدته طيبته، شفتي كيفاش جا كيجي في الصراحة زوين زوين بزاف. هنا البنات الكرواسه ديالي خاصكم ضروري ضروري تخليوها تخمر، ضروري خليوها تخمر. من بعد ما خمرات ليا جبت انا واحد الصفار ديال البيضة ولا بيضة كاملة وصافي، ودرت عليها ضروري البنات كندير القهوة باش ما كيجيش هكا ريحه الصفوره ديال البيض، حيت ما كتعجبنيش الريحة ديالو وصافي. وكندهنها هكا من الفوق بالشيته صافي. هادشي اللي كاين البنات. راه في الصراحة قلت لكم البنات راه ديرهم غير صيونا، شفتوا راه قداش كيتنفخوا تبارك الله، كيوليو ما شاء الله كبارين. شفتوا هادوك اللي قطعت معكم صغيورين، ولكن دابا شفتوا ملي هذا قداش ولاو صافي. خشيتهم هكا في الفران هاد الساعة. هنا العصير ديالي درت هنا واحد 3 البنانات، 2 ليمونات حامضه وتفاحه صافي. هذا هو العصير اللي غندير ان شاء الله ديال اليوم، حتى هو تيجي زوين، تنطحنوه هكا مزيان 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 البنات. تبقى لكم هكا الشتب، يعني صفيوه. انا ما كنت قويت الماء صافي، يعني ما صفيتوش في الصراحة، ولكن عندي هذيك مولينيكس هكا مازال جديدة، مازال كطحن مزيان صافي. يعني طحنات ليا الصراحة مزيان، ما محتاجيش هكا باش نصفيه صافي. البنات هنايا دزت هكا كنوجد هكا الطبيله ديالي على حساب الفطور ان شاء الله صافي، ما بقى والو صافي. ديك الساعة راه كانت. كان شي 6:30 هاد الساعة، يعني كان العد العكسي عندي. صافي انا بديت كنوجد هكا في الطبيله ديالي، نعمر ان شاء الله اتاي. انا صافي خرجت الطاوله الاولى هكا ديال الكرواسه، شفتوا كيفاش كتجي غزاله غزاله فنه البنات، غير جربوها والله ما غتندموا عليها. وشي حاجة اللي هي اقتصادية، يعني ما فيهاش بزاف المقادير، وما فيها لا حليب لا حتى شي حاجة. صافي هنايا كيما شفتوا معايا غادي نعمر هكا البريريد ديال الاتاي ديالي. صافي هنايا شفتوا الكرواسه كيفاش كتجي البنات، كتجي خطيرة يا البنات، غير جربوها. وحتى الشكل ديالها يعني بديك الطفيره كتجي الصراحة في شي شكل، وهي راه غير عادية ما فيها حتى شي حاجة. ايوا الحمد لله كيكون هذا هو الفطور ديالي ديال نهار اليوم. اللهم ادمها نعمه وحفظها من الزوال. كيف ما شفتوا معايا الكرواسه كيفاش جات، راه بلا ما نحتاج نشكرها لكم، راه والله الا ما كتجي زوينة بزاف. وشوفوا نص كيلو ديال الطحين، شوفوا شحال خرجت لي البنات، يعني 20 حبه، يعني 20 كرواسه. الحمد لله كيكون هذا هو الطبيله ديالي الفطور ديال النهار اليوم، وكنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. والسلام عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. راه نقدر البنات يعني في الاخر الفيديو نزيد لكم الرفيسه ان شاء الله الا حنا كليناها. يلا السلام عليكم حتى الفيديو.